لسه بتتلخبط في ضرب المتجهات، يبقى الفيديو ده عشانك. اول حاجه بنضغط عليها زرار المود، بعد كده بنختار كلمه متجه او فيكتور حسب الاله الحاسبه عندك باللغه العربيه ولا باللغه الانجليزيه. بعد كده بنختار المتجه A وبضغط عنها زر القلم كده، وبضغط المتجه عندي بالارقام بتاعتي X و Y و Z اللي هي السين والصاد والعين. بكتب الرقم بعد كده بقول يساوي، يعني انا مثلا عايز اغير 5 ده واخليه مثلا 1، فاقول له 1 بعد كده يساوي وهكذا. بضغط على زرار الاي سي، بعمل شيفت 5، بعد كده بختار المتجه B، وبنفس الطريقة بدخل العناصر الخاصة بالمتجه واضغط على الاي سي، بعد كده شيفت 5 بختار المتجه A في شيفت 5 تاني المتجه B. بكده انا عملت ضرب اتجاهي للمتجه A في المتجه B، فالناتج هيبقى -19 -11 -1.